السلام عليكم الحباب، معكم لطفي Double Kanon. والله يا خوتي غير حشمتوني، عدت نحشم ندخل للتيك توك ولا البلاصه tellement نشوف les réactions تاع الناس. شكرا ليكم، ربي يستركم. والله ça m'a touché, ça fait plaisir. ربي يحفظكم. تحيه للناس كل les jeunes، هذوك الناس كبار شفتهم، سبحان الله، يعني قال لك كنا نسمعوا لطفي. والله يا خوتي غير ça fait plaisir. شفت même des artistes كيما خونا كيميا لوزي من عنابه، نموت عليه كيميا لوزي و ça fait plaisir. والله ما كنت عارف يا خويا لوزي انك تسمع بيا ولا تعرف لي، وحنا عم بالنا المعاناه تاع les artistes خاصه في الشرق وكذا باش توصل surtout في التمثيل. c'est ربي يوفقك ان شاء الله يا خويا العزيز. بزاف بعثوا لي، شفت un jeune rappeur خاوتي اسمه زاك، رائع جدا، تبعوا ديما يمد نصائح، ça fait plaisir. خليت له commentaire. الحاجة الثالثة اللي حبيت نقول عليها خاوتي بالنسبة للفيديو، عن بالك حطيناه في واحد المنصة، والمنصة هذيك حذفوا لنا الفيديو بعد تقريبا 500 ألف مشاهدة.